السلام عليكم شباب، تلاميذ ديال ثالثه اعدادي مسلك دولي، ومرحبا بكم في هذا الفيديو concernant la correction de série des exercices concernant la leçon de la respiration chez l'homme. Donc ركز معايا مزيان هنا وحلي دماغك وجيب شي كرسي وجلس وانتبه، باسكو هاد لي زيكزارسيس اللي غندير ليهم لا كوريكسيون راه ديجا بارطاجيتهم معكم في لاشين يوتيوب، حطيت لكم لو لين في الجروب واتساب فين غتلقاو هاد لي زيكزارسيس، خاصك تخدمهم وتحاول عاد تجي تفرج في هاد لا فيديو باش تفهم مزيان. داكوغ، الا ما عرفتيش تفرج في لا كوريكسيون وجلس واحد يومين ولا 3 ايام وعاود خدم هاد لي زيكزارسيس وعاود تفرج في لا كوريكسيون. هكا كنعالجوا راسنا في هدف فهم كيفيه حل تمارين او ماتير دي سيفيتي. داكوغ، دونك كما قلت لك ركز معايا مزيان وحل دماغك باش لحقاش هاد التمارين هما بحالهم كيتعطاو في لي زيكزام، كيتعطاو في الفورم، غير تفهم لا ميثود راه يعطيك بحال. داكوغ، غير لي شيفر اللي كيتبدل. داكوغ، دونك انا حطيت لكم لو لين لتحت ديال لا سيري ديال هاد لا فيديو، تيلاشارجيوها وخدموها وتفرجوا في الفيديو. Donc, on commence la correction de la série numéro 1 concernant la leçon de la respiration. Donc, on a l'exercice 1. Le document ci-contre représente les échanges gazeux au niveau des cellules. Donc, au niveau des cellules, غير كنسمع les cellules, كنعرف باللي les échanges gazeux اللي تيوقعوا au niveau ديال من ديال les organes. شنو قرينا حنا في les organes؟ il y a les échanges gazeux entre le sang et les cellules. Les cellules qui ont O2 le sang, ou la cellule, il rejette le CO2 في le sang. صافي، من الاول انا عرفت فين كتحط ليا ليكزامان اش مبارتي، راني فاهم. طبيعة الحال باش تفهم لا لوسون خصك تابونا معنا في لاشين اس في تي بيك باش تفهم مزيان لي زيكزارسيس اي لي لوسون وتحاول تجيب دي بون نوت في لي زيكزامان اي لي كونترول. Donc la première question: comparer la composition en O2 et en CO2 du sang arrivant à la cellule à celle du sang quittant la cellule. C'est la première question. La deuxième question: dégager de cette comparaison le gaz consommé et le gaz rejeté par la cellule. La troisième question, question 2, en utilisant les légendes documents ci-contre, d'écrire le trajet suivi par le O2 et le CO2 au niveau de la cellule, de cette cellule. Puis, la dernière question, expliquer pourquoi le O2 et le CO2 diffusent dans de tels sens. Donc, أول حاجة شنو لاحظتوا؟ قريت أسئلة كاملين باش نفهم كل سؤال، باش إلا جيت نجاوب ما نجاوبش مثلا السؤال الأول نعطي واحد الجواب اللي فيه الجواب ديال السؤال الثاني، ملي نجي نجاوب على السؤال الثاني ما كنعرفش اش ندير فيه، لحقاش ديجا درتو في السؤال الاول. دونك الفو لي بيان لي كيستيون ونعرف اشنو مطلوب مني عاد نبدا نجاوب، وكنقرا بشويه وبعليا ما زربانش. داكوغ، بشويه عليا ونفهم. دونك كنلاحظ اولا لو دوكومون عطاونا هنا لو سون اريفون، يعني لو سون اللي جاي لي سيلول شحال فيه ديال او 2 200 مليلتر بار لتر، ثم سي او 2 فيه 490 مليلتر بار لتر، ثم لو سون كيدخل من هنا وكيخرج من هنا. داكوغ، هو لو سونس دو سيركولاسيون دو سون. لو سون كيتون اللي كيخرج من لا سيلول تيولي فيه 150 مليلتر de O2 et 530 millilitres de CO2. D'accord? Très bien. La première question, je nous Galia, comparer la composition en O2 et en CO2 du sang arrivant à la cellule à celle du sang quittant de la cellule. Donc, la question, la respiration, غتجي comparer. فالفرض غتجي comparer. وcomparer راه سهلة. تنقول لك comparer l'âge ديال فلان مع l'âge ديال فلان. l'âge تتقول لي يا ودي راه لاج ديال هذا كبر من لاج ديال هذا، ما كتقوليش راه هذا كبر من هذا. نو، لا كيسيون سي كومباري لاج، هذا هو الديفو اللي كديرو. ملي تنقول لك كومباري لا كومبوزيسيون، ديما اش بغيت كنطرح السؤال اش بغيت نكومباري، سي لا كومبوزيسيون دو O2 اي دو CO2. فين بغيت نكومباريهم؟ السؤال الثاني هو هذا، فين بغيت نكومباريهم؟ في لو سون اريفون à la cellule et le son qui tombe de la cellule. اشنو قلت لكم؟ راه O2 تنقارنو بوحدو و CO2 تنقارنو بوحدو. نبداو ب O2، خصني نقارن لا كومبوزيسيون. باش غنبدا اذا الجمله بلا كومبوزيسيون؟
بحال العمر هذا كبر من عمر هذا ولا صغار ولا تساوي. دونك لا كومبوزيسيون غنبدا نقول او ديرها لا كومبوزيسيون دو O2 في لو سون arrivant à la cellule واش بلو بيتي واش بلو غران واش supérieur واش inférieur à la composition de O2 dans le son quittant de la cellule. نركز بيان في الجمله اللي كنقول. عندنا هنا لو سون arrivant 200 et le son quittant 150. دونك اش غنقول هاد لو سون arrivant الO2 فيه كبر من الO2 اللي كاين في لو سون كيطون. ما تنقولش او ديرها لو سون arrivant est plus grand que le son quittant. فو لحقاش ملي قارنتي ليا تما لو سون arrivant مع لو سون كيطون قارنتي جميع المكونات ديالو. انا قلت لك غير قال لي O2. دونك باش تبدا الجمله غتقول لي لا composition en O2 dans le son arrivant à la cellule كميه الاكسجين الدم اللي داخل لا cellule est plus grande, la composition est plus grande ou la supérieure à, est plus grande que la composition en O2 dans le sang qui tombe dans la cellule. Je لاحظتوا باللي عاودت la composition de O2. ما تنقوليش la composition en O2 dans le sang arrivant à la cellule est plus grand que le sang qui tombe. Non. عمر أحمد أكبر من عمر محمد. ماشي احمد اكبر من محمد. ماشي عمر احمد اكبر من محمد. Non. La question c'est comparer la composition de O2. نقول لها la composition في هذا الصون اللي داخل كبر من la composition في الصون اللي خارج. نتمنى بانك استوعبتي الفكره مزيان. راه ملي تنقول comparer تقول لي plus grande, inférieur, supérieur. عقلت غير على inférieur و supérieur tout simplement. نمشيو ل CO2. CO2 في le son arrivant 490 ou في le son quittant 503. نقول inférieur. La composition en CO2 dans le son arrivant à la cellule اللي هو 490 est plus petite. La composition plus petite que la composition en CO2. ديروا هنا CO2. En CO2 dans le son quittant de la cellule. هنا CO2. ردوا معايا البال هنا CO2. هاي نصحها كاع باش نتفاداو حنا هادشي. هنا سي CO2. بيان. دونك ها هي ولات صحيحه. دونك CO2. دونك سيل فو بلاي ملي تيقول لي كومباري كنسول راسي اش بغيت نكومباري. لا كومبوزيسيون هي باش كنبدا الجمله. كنسول راسي فين بغيت نكومباري في هاد لو سون وهاد لو سون. دونك غنقول لي هاو دير على كومبوزيسيون في هاد لو سون كبر من لا كومبوزيسيون في هاد لو سون tout simplement. D'accord? والسؤال يجيك في l'examen. Très bien. Donc pour on passe à la question 2. قال لك dégager du site comparaison le gaz consommé et le gaz rejeté par la cellule. شكون هو الغاز اللي كتاخذو لا سيلول؟ شكون هو لو غاز اللي ريجيتي؟ سهله. راه ملي دخل لو سون شحال كان فيه ديال O2 200 وملي خرج ولا فيه 150. شكون اللي دا ديك لا كونتيتي؟ شحال نقصات؟ 50 مليلتر. شكون اللي داها؟ داتها لا سيلول. لحقاش ملي داز هنا ها هما لي فلاش حداك ها هو لو O2 كيمشي من هنا لهنا. دونك لو غاز اللي هو كونسومي اللي كتابسوربي لا سيلول هو O2. شحال كونسومات؟ 200 ناقص 150 هي 50 مليلتر. ثم هاد لو سون ملي دخل كانت فيه 490 مليلتر دو CO2 وملي خرج زاد فيه واحد النسبه. زاد شكون اللي زاد فيه هذاك CO2؟ لا سيلول اللي طرحات فيه غوجيتات فيه واحد لا كونتيتي اللي هي 40 مليلتر. منين جبتها؟ من 530 ناقص 490 تساوي 40 مليلتر. دونك regardez bien le gaz consommé par la cellule et le O2 وندير ليه بين قوسين 50 مليلتر et le gaz rejeté par la cellule et le CO2 وندير ليه بين قوسين combien 40 مليلتر. tout simplement. هادشي واخا ما تكونش قاري كاع انت لي سيفيتي غير من الوثيقه ومن الفهامه وبشويه عليا كنجاوب على لي زيكزارسيس دون فاصون اللي هي سامبل. دون فاصون اللي هي سامبل وين خصك تفهم باش تفهم. toujours تنقولها il faut abonner à la chaîne SVT PIC. Puis on passe à la question 2. En utilisant les légendes يعني استعمل الوثيقه. يعني هادشي اللي عندك في الوثيقه شنو قال لك؟ décrire le trajet suivi par le O2 et le CO2 au niveau de cette cellule. décrire صف لو تراجي. ها هو لو تراجي عندك. ها هو O2 كيمشي من هنا لهنا و CO2 كيمشي من هنا لهنا.
بغيت نعرف انا شكون هنا وهنا. راه هنا هو لو سون ولا لي كابيلير سونغين، وهنا هو لا سيلول. نقول لها ودي انطلاقا دابخي، يعني راه استعملت الوثيقه، نقول ليه دابخي لو دو كومون، دابخي لو دو كومون دو بورجاستر، نقول ليه لو او 2 اش كيوقع لو او 2 ها هو باس فين كيمشي، باس دي كابيلير سونغين، كيمشي من لي كابيلير سونغين vers les cellules. ها هي vers les cellules، ولا نقول لهم le sang vers les cellules. Et le CO2 passe dans le chemin inverse. Le CO2 كيمشي في le chemin inverse، يعني كيمشي من les cellules vers le sang ولا vers les capillaires sanguins. اشنو درت انا؟ خديت هذا الشكل ورديته سو فورم دان بتي باراغراف باش كنبداو الجمله دابخي هاد لو دوكومون اللي عطيتيني. قال لك اون اوتيليزون لا ليجوند دو دوكومون سيكونت، نقول لها ودي راه دابخي لو دوكومون سيكونت دو بوان جاست، le O2 passe des capillaires vers la cellule et le CO2 passe de la cellule vers les capillaires sanguins. Tout simplement, هالنقطة ديالي سهلة. Puis, expliquer pourquoi le O2 et le CO2 diffusent dans tel sens. علاش O2 قال لك علاش O2 كيمشي من هنا من لي كابيلير لا سيلول، وعلاش CO2 كيمشي من لي سيلول لي كابيلير؟ علاش؟ شنو درنا حنا؟ كاين واحد البرانسيب، كاين واحد المبدأ، كاين واحد القانون ديال الغازات. شكون هو؟ الغاز كيمشي من بلاصه عامره بلاصه خاويه، بلاصه عامره بلاصه خاويه. دونك O2 فين عامر؟ فين عامر O2؟ غيكون عامر فين؟ في لو سون. دونك غادي يمشي للسيلول اللي ناقص فيهم O2، والسي O2 تيكون عامر في لا سيلول وناقص هنا لي كابيلير سونغان. دونك لو سي O2 غيمشي من لي سيلول لي كابيلير سونغان. من جبت هادشي من الدرس اكسبليكي ومن الفهمه ديالي ديال هاد ليكزارسيس tout simplement. On peut expliquer la diffusion de O2 et de CO2 dans tel sens car, on peut expliquer la diffusion, la diffusion de O2 ou CO2 dans le sens car les gaz se déplacent d'un milieu à haute pression vers un milieu à basse pression. Ou l'angolais, car les gaz se déplacent d'un milieu à d'un milieu le plus concentré vers un milieu moins concentré. دايما الغاز كيمشي من بلاصه اللي كثير فيها بلاصه اللي قليل فيها. وفين كثير لو CO2؟ نقول ليه le CO2 est plus concentré dans les cellules et moins concentré dans le sang. ونعاود نكمل ليه الجمله. Et le O2 est plus concentré dans le sang et moins concentré dans la cellule. علاش انا ما كملت لك الجمله باش تنتبه معايا مزيان، باش تقيدها، باش تفهم، باش نخليك تنتبه، ماشي غير تنقل. نو il faut comprendre. دونك راه كاينين شي اجوبه هنا ما كملتهمش، غير بالعاني باش تنتبه معايا. دونك اش نقول ليه هنا؟ نقول ليه car les gaz se déplacent d'un milieu plus concentré vers un milieu moins concentré. نقول ليه et le O2 il est plus concentré dans le sang et le CO2 il est plus concentré dans la cellule. Tout simplement. وهاني جبت النقطة ديالي facilement. Puis on passe à l'exercice 2. هادي درنا هاد l'exercice au niveau de les cellules. ولا إلا عطاك هنا السيلول ولا أورغان ولا كيما بغا يكون الأورغان هادشي كيوقع فيه. صافي هادشي اللي كيوقع فيه. نمشيو دابا لي بومون. يعني عطيتك جوج تمارين خلاصة ديال الدرس. Les poumons. On a l'exercice. Le document 1 présente comment se répartissent les échanges gazeux respiratoires dans l'air alvéolaire et le sang des capillaires qui l'entourent. قال لك عطاك التبادلات اللي كيوقعوا، خصك تفهم اللي كيوقعوا في l'air alvéolaire يعني في les alvéoles، ما بين les alvéoles et le sang اللي كيجي في les capillaires sanguins اللي داير بديك les alvéoles. Les capillaires sanguins دايرين بلي alvéoles. ها هو لو شيما اللي عطاني هنا. عطاني ici اول حاجه تنفهم، عطاني هذا سي لير الفيولير، هذا يعني هذا كامل سي الفيول، داكور. دونك هذا كنلاحظ لي بوين ما نغلطش، لي بوين نوار كنمشي شكون هما سي او 2، لي بوين اللي هما بلون هما او 2، وعندي هنا لي كابيلير سونغان شكون اللي داخل فيهم كيدوز فيهم لو سون، هذا لو سون اونترون وهذا لو سون سورتون. بالنسبه لير الفيولير بي او 2، البي او 2 هنا شحال هي؟ دونك يعني نستعملو ستيلو. بي او 2 هنا نهضر على هاد ليغ الفيولير، لا بريسيون دو او 2 13.3
3 باسكال ولا بريسيون دو CO2 5.3 باسكال داكور في ليغ الفيولير. ثم نمشي لو سون فونون دي زورغان. لو سون فونون دي زورغان هو لو سون اونترون الدم اللي داخل. شحال فيه O2 5.3 شحال فيه PCO2 6.1. ثم نمشيو لو سون سورتون ها هو لو سون بارتون دي الفيول بولمونير. بارتون يعني سورتون شحال فيه ديال O2 5.3 و PCO2 6.1. دونك حنا هادشي اللي عطاونا. لا بروميير كيسيون قال لي كومباري شفتوها ديما كومباري. Comparer la pression de O2 dans le sang venant des organes et celle des alvéoles pulmonaires. Alvéoles pulmonaires يعني l'air alvéolaire. هو هذا نفس الحاجة هذا هو هذا. داكور داكور. دونك عندنا هنا اش قلت لكم كنسول راسي اش بغيت نكومباري. اون فو كومباري لا بريسيون ديما اش بغيت نكومباري كتجي مورا كومباري. خصني نقارن لا PO2 فين في لو سون فونون افيك دي alvéoles pulmonaires. الدم اللي داخل مع ديال لي زالفيول بولمون. دونك اش غنقول ليه هنا الا خدينا لو سون لي زالفيول بولمونير شحال فيهم PO2 فيهم 13.3 و لو سون فونون 5.3. دونك واحد فيهم كبر من الاخر. بدا باش ما بغيتي. حنا نبداو بلو سون ريفونون. غنقول ليه اودي راه لا بريسيون دو O2 دو لو سون ريفونون ولا نقول ليه دو لو سون اونترون بحال دي اونترون. إلا قلت ليه هنا دو لو سون ريفونون دي زورغان هادي نقدر نعوضها باش بلو سون اونترون. لو سون لا بريسيون دو O2 dans le sang revenant des organes est inférieure وكنعاود نرجع ليه à la pression ها هي à la pression de O2 dans les alvéoles pulmonaires. لحقاش لي زالفيول فيهم 13 وهذا فيهم 5.3. يقدر تبدا انت بهادي غتقول لي لا بريسيون دو O2 dans l'air alvéolaire. L'air alvéolaire بحال les alvéoles pulmonaires. نقول ليه la pression de O2 dans les alvéoles pulmonaires est plus grande ou supérieure à la pression de O2 dans le sang entrant ou la كتسمى de le sang revenant des organes. النقطة ديالي سهلة. On passe à la question 2. قال لك à l'aide des flèches rouges indiquer le sens de passe de O2 dans les deux milieux. داك دابا فين غيمشي O2 فين غيمشي واش من ليغ الفيولير لي كابيلير سونغان ولا من لي كابيلير سونغان ليغ الفيولير. اش قلنا حنا قلنا الغاز كيمشي من بلاصه اللي هي بلو كونسونطري فيغ البلاصه اللي هي موان كونسونطري. فين كثير هنا الغاز كثير في ليغ الفيولير كثير وفين قليل في لو سون. دونك غيمشي من ليغ الفيولير لو سون هاكا غادي يمشي ماشي هاكا دير ليه في ليكزامان يعطيك فو باسكو لي اش قال لك غنمشي علاش عطاك هو هاد لي بوين باش تفرج فيهم نو باش انديكي. دونك شكون هو لي بوين بويض هما O2 غنجبد لا فليش من لي بوين بويض. شفتو ولا ما شفتوش كنجبدهم من لي بوين بويض ها ماشي من لي بوين هذا نوار باسكو هذا O2 دير ليا فليش هذه ديرها ليا هنا فو يعني كتقول لي راه CO2 اللي كيمشي من هنا لهنا ونعطيك زيرو. فو اتونسيون. بوي on passe à la question 2 3 plutôt. قال لي comparer la pression de CO2 قارن ليا CO2 يعني باش نبدا الجمله la pression de CO2 dans le sang revenant des organes et l'air alvéolaire. قارنا قبلات O2 نمشيو دابا CO2 في l'air alvéolaire PCO2 5 وفي le sang revenant 6. دونك اش غنقول ليه tout simplement la pression de CO2 dans le sang revenant يعني le sang entrant des organes est supérieure حيت هنا 6 est supérieure à la pression de O2 des alvéoles pulmonaires ou de l'air alvéolaire tout simplement. Très bien. ثم آخر سؤال قال لنا à l'aide des flèches bleues indiquer le sens de passage de CO2 entre les deux milieux. Donc les flèches bleues donc هنا في le son شحال 6.1 وفي ليغ الفيولير شحال هي 5.3. دونك كيمشي من بلاصه عامره لبلاصه خاويه. دونك كيمشي بحال هكا ولكن نرد البال كما قلت لكم بلاد لي فليش بلو فين غديرهم غتجبدهم من لي بوين نوار لحقاش لي بوين نوار هما CO2 غادي يمشي CO2 من لو سون ولا من لي كابيلير سونغان فير ليغ الفيولير ولا كيتسموا لي زالفيول بولمونير. وهاني فاهم مزيان الدروس ديالي وفاهم التمارين اليد دو لا شين. ما تنساوش تحطوا لنا لي لايك سيل فو بلي ما تنساش تحطوا لنا لي لايك باش تدعمونا باش هادشي يوصل لي زوتر إليف باش يفهموا ان شاء الله.
تسناو ان شاء الله في البدايه ديال الدوره، في البدايه ديال هذا لو موا ان شاء الله غادي نديرو تصحيح ديال سيغتان اكزامان لوكال، ثم تسناو واحد العرض واحد لوفر ديال لي سيفيتي بالنسبه للدوره الثانيه. الدوره الثانيه فيها الدروس صعاب شويه، وكيطلبوا الفهامه، كيطلبوا التمارين، كيطلبوا لي زيكزامان اكسيتيرا. دونك في هذه الدوره الثانيه كما درنا لوفر عرض تميز حصص الدعم التقويه في لي سيفيتي، هنا غادي نديروها حتى في الدوره الثانيه واحد العرض اللي هو مناسب للجميع، كتخلص مره واحده وكنخدم معاك 5 شهور بواحد لو بري ديال 3 شهور. داكور. دونك هنا اللي بغيتي تبازا مزيان في لي سيفيتي في الدوره الثانيه. وواحد لا فورماسيون بغيت نقولها لكم، بانه الدروس ديال الدوره الثانيه كاينين في لاشين في يوتيوب بالريزومي ديالهم بلي زيكزارسيس ديالهم. دونك غير تكتب لا ريسبيراسيون مثلا اي درس ودير موراه اس في تي بي غيطلع لك ليكسبليكاسيون. والحمد لله الدراري اللي خدمت معاهم ذاك العام اللي خدموا معايا في لوفر الحمد لله لا بلوبار في ليكزامان ريجيونال جابوا دي بون نوت، دي بون نوت. كاين اللي جاب 19.75. داكور. كاين اللي قال لي جا 20. داكور. هادشي بلو طرافاي ديالهم ماشي ديالي انا كنوريوهم لا ميثود، كنخدموا بزاف لي زيكزارسيس بزاف ديال الامتحانات. والله يسر الامور الجميع. حتى تسناو حتى ندير هاد لوفر، واللي بغى يتسجل يتواصل معايا في الواتساب ومرحبا بكم. جو فو ريميرسي وركزوا مزيان، تهلاو في راسكم. او ريفوار.